اكيد السنة الضغط كان اكبر. والله ان شاء الله، normalement ان شاء الله هي السنة ce qui est sûr الحلقة اطول من العام الاول. السنة تقريبا تجي في 35 دقيقة الحلقه، 35 40 دقيقه. الخرافة مزيانه السنه، ضمار ان شاء الله زاد يكون باهي، ان شاء الله تكون حاجة باهيه، ان شاء الله متكامله، تبدا حاجة متكاملة entre الخرافة والضمار. مسؤولية اكبر السنه. bien sûr، bien sûr، مسؤولية كبيرة برشا، خاطر تحس روحك déjà معناها ال succès اللي عملوا دنيا اخرى عملوه succès كبير برشا، donc العباد automatiquement باش تبدا تستنى في حاجة bien sûr لازم تكون خير من عملناه. و plus كما تعرف انت في رمضان تكثر المنافسه، تكثر les sitcoms الاخرين، les séries الاخرين، donc ان شاء الله يا ربي الدنيا اخرى كيما عملناه، وان شاء الله سنين خير من عملناه، الحق نسبه مشاهده اكثر من عملناه. بلال، في الكتيبة تعتمد البساطة من غير تفلسيف. voilà، هي هذيك، هو لو برشا معناها كل واحد وطريقته في الكتابه. انا مثلا ما نحبش نعقدها برشا، سهل الممتنع. نجم اي راهو معناتها مش سهل انه تنجح في وقت نعيش فيه ازمة كتابه. bien sûr، اي. تحكي مع الناس يقول لك عندنا ازمة كتابه، ما عندناش des scénaristes، ما عندناش. صحيح، يعني صحيح برشا، صحيح اللي بالحق تو ما فماش برشا، ما تلقاش برشا les scénaristes، sauf que فما الاشكالية peut-être في طريقه تقديم ال produit، انت طريقه تقديم الضمار، خاطر الاشكالية اللي هنا مش في الضمار ولا في السيد، فما كيفاش المتقبل. لازم انت تركز على اللي قاعد المتقبل هو اللي لازم يضحك، مش انا اللي لازم نضحك. انا اللي نكتب لازم نعرف كيفاش نضحك اللي متقبل معناها. donc فما، وكما تعرف تونس bien sûr عندنا اشكاليه، ما نعرفش علاش، في ال côté نتاع الكتيبة عندنا اشكالية كبيرة برشا، ممكن خاطر ال culture. الاستسهال زاد. فما الاستسهال، يصير الاستسهال. هو شوف، اجي نقول لك، الاستسهال ديما النتيجة نتاعو تكون واضحه، معناها ما تنجمش. والتونسي يضحك بالسيف، هذه معروفه. التونسي نبار بطبيعته، يضحك بطبيعته، معناها في اي حومه تلقى ال 10 15 واحد هذوكم معروفين نتاع ضحكه، نتاع قاعدة وضحكه وجو. mais donc automatiquement ما تنجمش تستسهل انت، ولازم تكون bien sûr لازم تعمل ضمار، تعمل ضمار اللي يمس الناس الكل، يمس الناس الكل، كما يمس par exemple واحد يسكن في العاصمه، كما يمس الضمار نتاع واحد يسكن في الشمال الغربي، في الجنوب، خاطر فما background، فما ال culture، كل واحد ال culture نتاع الضمار نتاعو لازم تعطيه حاجة تضحكه. معناها ما نجمش انت تحكي على حاجة موجودة مثلا في المرسى وما يعرفوهاش جماعة مثلا سيدي بوزيد ولا قروان، donc مش يضحك لك عليها. لازم تعرف تعمل حاجة يعرفوها الزوز باش يضحكوا عليها الزوز. كيف كيف ما تنجمش تعمل حاجه، تحكي على حاجة صايرة في القروان ولا صايرة في سيدي بوزيد ولا صايرة في القصرين، باش تستنى واحد مثلا من المرسى باش يضحك عليها، ينجم يضحك عليها، يخزر يقول لك حاجة bizarre، خاطر ما عندوش فكرة عليها، ما عندوش عليها خلفيه. صحيح، الخلفية نتاعو ما تخليوش يضحك على الشيء هذاك. donc on essaie ديما باش نحاولوا تقربوا من صحيح، تقرب من الفئات الكل. كما قلت انت قبيله، الساهل، معناها ما تصعبهاش. احنا مشكلتنا التفلسيف برشا، ما تفلسفش، حاجة simple ضحك، تبدا مفهومه، en plus مفهومه. لازم التصويره توصل، معناها المتلقي لازم يلقى تصويره اللي يضحك برشا، فهمت كيفاش؟ علاش بسام؟ بالضبط، الحمد لله، الحمد لله. دنيا اخرى. دنيا اخرى، اكثر دنيا اخرى لهنا، اجواء حلوة ياسر، l'équipe الكل مع سي قيس شقير المخرج الجديد معنا، اجواء طيبة وقاعدين نخدموا في خدمة ممتازه، وان شاء الله باش يكون مختلف على العام اللي فات. يعني ثم برشا ضحك. اكيد، النجاح نتاع الجزء الاول حطنا في تحدي كبير كونه يلزم الجزء الثاني يكون ثري برشا ويكون فيه اكثر ضحك. و déjà احنا معناها طولنا في الحلقات، ولاو اكثر، معناها ما عادش 14 حلقه، ولاو اكثر زاد، حتى في ال durée ما عادش اربع دراج، ولات معناها اكثر des séquences واكثر ضحك ان شاء الله. ضغط كبير السنه. اكيد، ضغط كبير مع برشا خدمه، مع وقت مخصورين، ان شاء الله سيدي رمضان على قريب، معناها على الابواب، قاعدين نخدموا، l'équipe الكل قايمة بالواجب نتاعها، les cadreurs، الاولاد اللي ماشينو، السيناريست هو قاعد يخدم على روحه، فهمتني كيفاش، les techniciens، les جماعة الكل، les cadreurs سميتهم اول واحد، حسيل والجماعة الكل، l'équipe الكل، costume، maquillage تاع الكلاب وجماعه الدار هذيا نخدموا فيه الكل. وسمير شنو امورك؟ سمير الوافي عرس، c'est bon. سمير باش نعمل فيهم، باش نعمل نقي النوعية في transition في باش خليني ساكت. ميرسي، مرحبا بك يا سيدي، مرحبا.